يمكن كل اعمالي الفنيه، يعني يمكن انا مسلسلات كتير قوي اشتغلت فيها وبرامج، بس فعلا مشكله الشخير دي ما حدش اتجرأ وقال لي يتكلم فيها، فقلت افتح الكلام بقى ونتكلم احلى كلام عنها. ان شاء الله نتكلم احلى كلام باذن الله. اتفضل. بصي، مشكله الشخير دي احنا دلوقتي الشخير عندنا في شخير الكبار وشخير الاطفال. تمام. لازم نفرق بين شخير الاطفال وشخير الكبار. خلينا ناخد شخير الاطفال كده في عجاله، لان ده حاجه بسيطه، وبعدين ننتقل للموضوع الاكبر اللي هو شخير الكبار. شخير الاطفال بنسبه 95% بيبقى سببه لوز ولحميه. لوز ولحميه، لحميه كبيره سد الانف. تمام. الطفل بيفتح بقه بيبدا يشخر وهو نايم، مع الوقت بيبدا يحصل تضخم في اللوزتين، بيبقى حجمهم كبير قوي، حاجه اسمها كيسنج تونسل. اللوز كبيره بدات تسد منطقه الحلق، فاصبح النهارده مناخيره مقفوله باللحميه والحلق مقفول باللوز الكبيره، فيبدا الطفل يشخر لدرجه ان هو ممكن يوصل لمرحله انه ينقطع النفس كذا مره بالليل، وتبدا مامته تقول الولد بيشخر وبحس ان نفسه اتقطع. ده خطر يا دكتور جدا جدا جدا. لدرجه ان امه تقول يعني لما بتجيني في العياده وكده تقول لي انا بحس ان الولد مات، فببدا اصحيه يعني افوق عشان النفس يرجع. بقول لها ده صح، يعني ما تسيبوهوش. يعني انت الولد اللي بيوصل لمرحله ان هو بيشخر جامد جدا ونفسه بيقطع اثناء النوم، الصح ان انت تصحيه، مش ان انت تقولي ده تفرحي تقولي ايه خلاص ده بطل لا، هو مش بطل يشخر، هو نفسه قطع. هو نفسه قطع، حصل له سليب ابنيا. تمام. طبعا احنا يعني اول ما تلاقي ابنك بيشخر يستحسن كل ما تبقي بدري تعرضيه على دكتور انف واذن، كل ما يبقى احسن. ما تستنيش لما اللوز تتفاقم. بمعنى ايه؟ انا النهارده ابني بيشخر وعنده لحميه في الانف، انا لما اشيل له اللحميه انا كده حميته من ان هو يتنفس عن طريق بقه، حميته من ان هو يدخل في مشاكل في الجهاز التنفسي السفلي اللي هو الشيست يعني. تمام. حميته من ان اللوز يحصل فيها تضخم ونضطر ان احنا نشيلها مع اللحميه، حميته من ان يقطع نفسه اثناء النوم وده بيحمل على القلب، حميته من مشاكل كتيره تخص النمو، لان انت عارفه طبعا الطفل اللي هو بيشخر جامد اثناء النوم وكده ده ما بينامش كويس، نومه بيبقى شالو. انا في ناس بتسمع صوت شخيرها يا دكتور. يعني ايه ناس بتسمع صوت يعني وهي نايمه بتسمع صوت الشخير بتاعها؟ لا مفيش الكلام ده، ما ينفعش. اللي حواليه هم اللي بيسمعوه لكن هو لا. واخده بالك؟ فالافضل طالما طفلك بيشخر وهو نايم تعرضيه على دكتور انف واذن، لقيتي اللحميه عنده كبيره تشيليها قبل ما تدخلي في المشاكل بتاعه اللحميه. احنا اللحميه دلوقتي كنا زمان يقول لك استنى لما يكبر، لما يعدي 3 سنين، خلاص الكلام ده بقى قديم قوي. ممكن هو لسه مولود من عمر 7 شهور بنشتغل. هو من 7 شهور بنحس بالشخير الولد على او حسب لو حجمها كبير طبعا. لو حجم اللحميه كبير. في ناس بتتولد بلحميه كبيره. هم اوريدي هو بيتولد بيها. لحميه الاطفال دي لحميه في البلعوم الانفي، واخده بال حضرتك، في النيزوفارينكس، دي ادينويد، دي بيتولد بيها الطفل، كل ما بيكبر بتكبر معاه، فبتبدا الاعراض تظهر عليه، في اللي يظهر عليه عند عمر 7 شهور، في اللي يظهر عليه عند عمر سنه سنتين، على حسب مقدار النمو بتاعها. تمام. اول ما تلاقي الشخير عالي واللحميه حجمها كبر، طبعا هتعرفي ان اللحميه حجمها كبر من خلال دكتور الانف والاذن. لما توديه له هيعمل منظار بسيط كده على الانف، هيلاقي حجم اللحميه كبير، دي تشيليها تجنبا لان اللوز تبوظ، تجنبا لان هو يفتح بقه يتنفس من بقه. خلي بالك انها كمان بتاثر على الاسنان في الاطفال. على الاسنان؟ بتاثر على المعلومه الاسنان. دي جديده يا دكتور. اللوز اللحميه وفتحه البق والطفل وهو نايم، والشخير بتأثر على الأسنان في الأطفال وبتغير معالم الوش. ده احنا عندنا اللحمية حاجة اسمها أدينويد فيشيس. يعني ايه أدينويد فيشيس؟ اللحمية بتغير معالم وش الطفل. تلاقي الفك السفلي ده ريتراكتد داخل لجوه، تلاقي الشفه بقت طالعه لفوق شويه، الاسنان بقت مش رصتها مش مظبوطه، بتاثر على الاسنان طبعا، بتاثر على وحجم الانف. يعني